فيلمنا بيبدأ في الماضي البعيد وبنشوف ساحرة عجوزة اسمها جوثل وهي بتغني الوردة في الغابة، وساعتها بتنور الوردة الذهبية وبتقدر ترجع الساحرة لشبابها من تاني. وبعد سنين كتير قوي بنشوف مملكة بيحكمها ملك وملكة محبوبين جدا، لكن وقتها بتبقى الملكة في آخر شهور حملها وبيبان إنها تعبانة، وعلشان يعالجوها بيكون لازم يلاقوا الوردة الذهبية، وبيبدأ كل الحراس يدوروا على الوردة دي لحد ما بيوصلوا عندها. بس في الوقت ده بتكون جوثل عند الوردة، واللي بمجرد ما بتحس بالحراس بتهرب من المكان وبتقف تراقبهم من بعيد، وبتشوف الحراس وهم بياخدوا الوردة وبيروحوا بيها للملك اللي بيقدر يعالج بيها الملكة. وبعدها بتولد بنت وبيسموها روبانزل، وبتكون جميلة جدا وبيفرح بيها باباها ومامتها، وبيطيروا مصباح نور في السماء احتفالا بيوم ميلادها. لحد ما في يوم من الأيام بتقتحم جثة القصر وبتبدأ تغني أغنيتها لرابنزل اللي شعرها هو كمان بيبدأ ينور وبيرجع جثل لشبابها من تاني. بس بمجرد ما جثل بتقص جزء من شعر رابنزل بتختفي منه قوته السحرية،